عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في فيديو جديدة باش نحكيو فيها عن موفمون هيب هوب والإيفولوسيون نتاعو او كور دي زاني. في أمريكا à la naissance, l'abréviation تاع كلمة راب c'était Rhythm and Poetry. Donc لهنا الراب c'est une forme d'expression تعاملت باش واحد يبارطاجي سونتيمون تاعو اترافيغ الموسيقى. اما قبل ما نبداو نحكيو في الموضوع هذا وندخلوا فيه بالكدا لازمنا نفرقوا ما بين حاجتين كبار على الاخر اللي هما الهيب هوب والراب. Le hip-hop, en fait, c'est un mouvement culturel ou artistique. Il aime 4 éléments. Par contre, rap, c'est juste une forme d'expression. Les 4 éléments هذوما كانوا موجودين قبل النيسانس نتاع كلمة هيب هوب. ومن بعد الموفمون هذايا في السبعينات جاي لمهم الكل باش يعطينا اون كولتور اوربان ياسر مزيانة عندها لي كود ولي فالور نتاعها وان ستيل فيستيمونتير بيان سبيسيفيك لها. كيما نعرفوا في السبعينات كل شيء كان ديجيتال، دونك لي امسيز من الاول والا ماسترز اوف سيريموني كانوا جوست موجودين باش يعاونوا لي دي جي يعملوا ترانزيسيون ما بين الغنايات نتاعهم. واول لي ديو ام سي دي جي كانوا دوريجين جامايكان حتى كشي اللي جات لي زاني 80 وعرف فيها الموفمون هذايا اون بوبولاريتي كبيره على الاخر. في البريود هذايا جات لا نيسانس نتاع برشا جروبات كيما الجروب بوليتيك بابليك انمي والا الجروب دو ديفيرتيسمون ران دي ام سي. ولهنا الهيب هوب عرف بوبولاريتي كبيره بعد ما ولا ياسر ديفلوبي في لي تيم نتاعو. وهذا الكل كان تحت تاثير زولو نيشن نتاع افريكا بومباتا اللي شاف في الهيب هوب ان موان باش يبعد لي جون على الدروغ وعلى لي غون و ميم طون يطور لهم في الكرياتيفيتي نتاعهم. ومن شيرة أخرى يكون دليل على العيشة الصعيبة اللي كانوا يعيشوا فيها لي نوار في لي جيتو وإلا في الحوم الفقيرة نتاعهم. ولهنا ولا الهيب هوب اون فورم ارتستيك دون بار و ان فينومين سوسيال ا بار انتيير. أول توب هيب هوب كان ذا مسج نتاع جراند ماستر فلاش، مي مالغري كو نسمعو ميل اوتون كو رابور مي كان التيتر كريديتي سو لو نون دو جراند ماستر فلاش، دونك الرابور ما كانش ياخذ البروميي بلان كيما في وقتنا احنا توا. هنا الهيب هوب كان يحكي ياسر على الراسيزم، دونك الماجوريتي نتاع لي رابور كانوا دي نوار. الا جروب واحد برك عمل ليكسيبسيون اللي هما بيستي بويز. توا باش نحكيو على لاج دوغ نتاع الموفمون هيب هوب والبريود اللي الناس الكل كانت تحبها. دونك في نيويورك بداو يخرجوا ياسر دي ديو ام سي دي جي كيما إيريك بي وراكيم. في إلي كاليفورنيا سين جديدة خرجت مع الجانجستا راب سورتو بعد الفونداسيون تاع الجروب NWA فوندي بار دكتور دري، ايس كيوب، ايزي اي، ام سي رين، دي جي ال en 1986. عملوا ريفولوسيون كبيرة في الراب يحكيو فيها على الفيكو نتاعهم على لي غير دو غانغ وظلم البوليسية ويريبريزونتيو في كابتن سيتي اللي هي الفيل نتاعهم. ألبومهم ستريت اوت كابتشر نجمو نعتبروه ان مونيمون في الهيب هوب. دونك لهنا الويست كوست دومينيت وخذت اون فيزيبيليتي ميدياتيك كبيره على الاخر. حتى كشي العام 1990 قعدوا مدومينين لاكتواليتي نتاع السين هيب هوب باللي البوم سولو نتاع توباك عام 91 ولا دري عام 92 والا سنوب دوغ عام 93. من الايست كوست ما ربحوش ايديهم وخرجوا زاد دي البوم كيما الوتان كلان عام 93، نوتوريوس بي اي جي وناس عام 94 وموب بيت عام 95. حتى اللي جات بوف دادي كي ريفولوسيوني الهيب هوب نيويوركي ودخل اون توش حفالي للموسيقى. وهذا اللي خلى نوتوريوس بي اي جي ياخذ اون كوفرتور ميدياتيك كبيره على الاخر وخلق ريفاليتي كبيره ما بينه وما بين توباك اللي هي ادت الحرب كبيره ما بين الويست والايست كوست وفات بقتلين توباك في 96 وبموت بيجي في 97. هنا نجمو نقولوا لي لاج دور والبريود الاولد سكول نتاع الراب وفات. ميرسي الناس الكل وان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو هذايا، سينو خليو بوس بلو واعملوا ابوني للشين وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخرى.